السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رايحين ندير وصفة الكنافة. على بالكم بلي هذه أكلة مشهورة بزاف عند التراكة. Bon، نبداو في الوصفة تاعنا. هنايا درت شربات، درت زوج كيسان ما في زوج كيسان تاع سكر و les tranches تاع citron. الكريمة عندي كاس ونص تاع حليب، عندي مغرف سكر، زوج مغارف تاع مايزينا، ولا ما عندكوش مايزينا ديروا فرينة عادي، نفس الذوق، زعما ما غادي يتبدل والو. وهنا القطايف شريتهم هكا شغل موش مطحونين، طحنتهم في الروبو. بعد ما طحنتهم درت لهم كاس تاع اتاي تاع زبدة، ولا ديروا دهان ولا سمن، اي حاجة، المهم لازم تشربوهم غاية وتدخلوا كاع هذيك الدهان ولا الزبدة في القطايف تاعكم مليح مليح. وهنا اللي عندها سكر glacé دير سكر glacé مع القطايف، انا ما كاش عندي، ما بغيتش ندير سكر normal. Bon، هنايا جبت غير هادو شريتهم jetables، قلت ندير فيهم نسيي فيهم. من اول مره جربتها في الدار ما كانوش عندي les plats تاع الكنافه spécial. المهم كيما راكم تشوفوا هنايا قدبت كميه، درت كاع من تحت. ما تغلظوهاش بزاف وما ترقوهاش بزاف، تجي مليحه كيما نقولوا ما هو لاهو. Voilà، هنايا عمرت لي زوج ومن بعد درت عليهم هذيك الكريمه. هذيك الكريمه زدت فيها هكا شويه تاع كاوكاو، juste باه يعطيها هذاك ال goût تاع الكاوكاو، شغل يكاسي على ديك الريحه تاع الحليب وتاع la crème كاع كيما نراهي. Voilà، واللي ما تحبش دير كاوكاو ما ديرش كاوكاو، زعما ماهيش obligé، هذه حاجه اختياريه. انا هذه درتها بالموزاريلا والزوجة درتها بالكاوكاو، parce que انا ما ناكلش فرماج بزاف وكاع. درت الزوجة بالكاوكاو، زوجة تاني درت لها الكريمة وعاود زدت فوقها الكاوكاو. Bon، بعد ما تعمروهم كامل عاودوا سقوهم هكا شوية من الدهان، بالدهان من الفوق، باه يعطينا هذيك التحميرة شابة و même يقعدوا مقرمشين، يطيبونا مقرمشين شابين. ومن بعد ذلك ندخلهم في ال four، درجة الحرارة 180. Ça dépend، كل وحدة وال four تاعها. Ça dépend، يقعدوا لك نص ساعة، ça dépend كتر، ça dépend قل. قلت لكم كل وحدة وال four تاعها. بعد ما تكون الشربات تاعنا بردت غاية، بالكو تسقوها حامية، ايا قلعوا الكنافة تاعكم من ال four وسقوها بالشربة تكون باردة. و voilà le résultat. ان شاء الله تكون عجبتكم وتسيوها، ونتلاقاو في وصفة جديدة. Bye bye.